بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في الدرس الأول من سلسلة الشعر العربي الحديث سنتحدث عن مدرسة البعث والإحياء، وسنقف أولا عند السياق العام لعصر النهضة. لقد ساهم اتصال لبنان بالغرب في عهد الأمير فخر الدين المعني الثاني في تأسيس حركة البعثات الأوروبية إلى الشرق، كما أنشئت مدارس لتعليم أبناء المشرقيين القادمين إلى كبريات المدن الأوروبية كروما وباريس، مما ساهم في دراسة الأوروبيين للأدب المشرقي من خلال حركة الاستشراق. ثم تأسست المدارس في لبنان، وتلتها الطباعة سنة 1610 لتنتقل إلى حلب سنة 1702. ترسخ اتصال المشرق بالغرب بعد ذلك بحملة نابليون بونابرت على مصر سنة 1798 التي ساهمت في معرفة المصريين بالثقافة الأوروبية عن كثب، حيث أنشئت مدرستان إضافة إلى مجمع علمي ومكتبة وصحيفتين. وقد توالت الإصلاحات في عهد محمد علي باشا سنة 1805 الذي ساهم في أولا إرسال البعثات إلى أوروبا، فتح المدارس، تشجيع حركة النقل والترجمة والطباعة والصحافة. وواصل إسماعيل باشا سلسلة الإصلاحات. سننتقل بعد ذلك إلى مقومات مدرسة البعث والإحياء وخصائصها. قامت مدرسة البعث والإحياء على 3 مقومات، هي العودة إلى الموروث الشعري، الشعر الجاهلي والإسلامي والأموي والعباسي، العودة إلى تقليد الرواية الشعرية حيث عادت إلى المصادر الشعرية القديمة وقلدتها وقامت بمحاكاتها، إحياء التقاليد الشعرية كالطرق البلاغية، التشبيه، الاستعارة، الكناية، المجاز إلى غير ذلك. خصائص مدرسة البعث والإحياء تمثلت في مبدأ الذوق، تقاليد الرواية الشعرية ومعارضة شعراء السابقين، مبدأ الطبع والسهولة عند محمود سامي البارودي، ثم التنميق عند حافظ إبراهيم وأحمد شوقي. الشعر تعبير عن النفس وعن العصر والبيئة السائدة. شعراء مدرسة البعث والإحياء عبروا عن نفسهم وعن عصرهم وبيئتهم السائدة. من الخصائص كذلك الاعتماد على الأغراض الشعرية القديمة كالمقدمة الطلالية، الوصف، الفخر، المديح، الهجاء، الغزل، شعر المناسبات، وشعر الإخوانيات عند الشاعر المصري حافظ إبراهيم. التمسك بالصور الشعرية القديمة والمعجم الشعري القديم، تقديم المضمون على صورة الشعراء الأقدمين، التزام عمود الشعر المعتمد على البحر والقافية والروي، والذي يشكل دوره تماسكا دلاليا على مستوى البيت، بمعنى أن لكل بيت دلالة مستقلة عن الأبيات الأخرى. الاهتمام بإصلاح المجتمع في عهد محمد عبده، الاتجاه إلى الشعر القومي الوطني الملتزم مع محمد مهدي الجواهري ومحمد الحلوي. نذكر كذلك مجموعة من شعراء هذه المدرسة، مدرسة البعث والإحياء، من بينهم ناصف اليازجي من لبنان، محمود سامي البارودي من مصر، من العراق كذلك محمد مهدي الجواهري من العراق، معروف الرصافي من العراق، محمد بن إبراهيم من المغرب، علال الفاسي من المغرب، محمد الحلوي من المغرب، وعبد المالك البلغيثي من المغرب. وإلى لقاء آخر إن شاء الله مع مدرسة الشعر الرومانسي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.